ساكنة في دوار موين تيرس. المقدم سعيد. والشيخ اسمه كملها. الشيخ قلعوا لي ذاك، حيدوا عليا القفه وحيدوا عليا الدعم. 3 شهور هذه باش حيدوا عليا الدعم، وذاك اسمه هذه عامين باش قلعوا لي القفه. واليوم الله يعز سيدنا والله يحفظه والله يطول ليه العمر ديالو. عاش محمد الساسي. وانت ساكنة بوحدك الحاج؟ وساكنه بوحدك، وانا كنتلاوط. وما عطاكش القفه حشومه؟ ما عطاونيش القفه. سيب الحقره الحاج. وراها الحقره، راه الحقره هذاك. ساكنة بوحدك انت في الدار؟ بوحدي. عاودي لينا كيفاش كطيبي ملي كتجيبي الماكلة؟ ما عطاوكش القفه. وعرا بنيتي حد قريبه ليا كنجي ناكل عندها، وبنتي شحال ما بغات تبقى رافداني هي ونسيبه، ما بصح ما غاديش يبقاو رافديني. واليوم بغيت القفه وبغيت الدعم وربي والملك. الله ينصر سيدنا. الله ينصرو، الله يشافي.